اليوم راح اسوي اكثر مخزن معقد، طبعا واضح انا سويته، وراح نروح لعالم ال warden، او بالاحرى نتنمر على ال warden، وراح اسوي اقوى سيف بلعبة ماينكرافت. راح اجربه على ال wither boss وراح اجربه على ال warden، وازيدك من الشعر بيت، راح اسوي اسرع pickaxe ممكن ينصنع بلعبة ماينكرافت. فعزيزي المشاهد، قبل لا نبلش اضغط على زر ال like وتاكد انك مشترك بالقناة، ويلا خلينا نبلش. وبهذا المقطع شباب حتشوفوني لابس دروعي القديمة اللي سويناها بذاك المقطع، بس شباب مع الاسف هاي مو دروعي. لو تشوفون جوا قلوبي بدون دروع، ما لابس دروع. هاي حاليا حاطن بس شكل اللي هن هنا، يعني بس شكل. ليش؟ لان حاليا اذا انزع هذني راح اموت من التسمم، ولازم ارجع، يعني ارجع اعيد من الصفر، وال XP يروح وكل شيء يروح. حتسألوني كرتونه ليش؟ يعني ليش لابس هذني الدروع؟ اللي هذني الدروع لان هذني الدروع يحمني من الغاز، لان اكو هنا غاز سام بالمنطقه، هسه اشوفكم اياه. مثل ما تشوفون شباب، حاليا كل شيء جاي يموت، كل شيء respawn هنا يموت، وانا همينه اذا ما البس هذني الدروع همينه راح اموت، لان هاي هنا فجرت قنينه مال غاز سام و مرتضى الورع فجرها، خرب المنطقة. لازم ننتظر 9 ساعات حتى يعني ترجع طبيعية. فقبل لا نروح نقتل ال warden ونروح لمنطقة ال warden، خلينا نشحن ال jetpack مالتنا بكل سهولة عن طريق، طبعا انا مسوي طاقة لا نهائية، هاي ما مصور عليها، وهنا ياخذ seed، يعني طاقة عن طريق ال seed. ف yep فولت المفروض، yep فولت. okay شباب، هسه خلينا نخلي الغراض الزايدة ونبلش رحلتنا، نروح لل warden. okay، قبل لا نروح لل warden اريد ادمج كتاب ال protection، بس اسوي اقوى protection اللي هو هذا ال protection، protection I I I 3 I. انطينا الخوذه اللي هي الوحيدة بها protection V، وادمج لنا اياها ويا ال protection 3 I. صارت عندنا هسه من صدق اقوى دروع باللعبه، بس هسه ما اقدر البسهن، بس البسهن اتسمم ويروح ال level مالتنا. هسه خلينا ننطلق ندور على منطقة مال warden. اوه صحيح، تذكرت، انا جاي اكسر. خلينا نطلع، خلينا نطلع. اكو واحد من التعليقات قال لي سوي pickaxe ال unobtainium، بس شباب هذا ال pickaxe يعني حرفيا اقوى pickaxe باللعبة حاليا، وصناعته كلش سهله، بس مجرد نطور، وال attack damage مالته 42، فيعني اصلا ما احتاج سيف. خلي اشوف السيف ايش قد ال attack damage مالته. السيف ال attack مالته 51، يعني السيف اقوى. فخليني اسوي سيف واسوي pickaxe، ولو ان pickaxe ما احتاج، هذا مطور fortune V، يعني المفروض زين. طبعا السيف نحتاج ال netherite، فخلينا نجيب ال netherite. جيب لنا سيف مطور، انطينا اي شيء، انطينا هذا مثلا، وانطينا pickaxe. جبنا ال pickaxe وجبنا السيف، فجبنا كل شيء تقريبا، كل التطويرات. هذا ال flint ما ادري ايش يسوي عندي. فخلينا نبلش ندمج، نحولهن الى old medium. What؟ هذا stone شباب صار بيه عمى الوان. لحظه، اعطينا اخر حبه netherite عندي، مو اخر وحده، عندي سكراب هواية بس متعاجز اسويهن. المهم تعال هنا أنا سوي لي pickaxe netherite، وراها سوي لي pickaxe old medium، ووراها طور لي هذني، اكيد نحول الى vibranium. اعطيني سيف vibranium وانطيني pickaxe vibranium. باقي عندنا اخر شيء واقوى شيء اللي هو سيف unobtainium و pickaxe unobtainium. شباب يعني هذا شيء مو طبيعي، ال pickaxe والسيف يعني attack damage 51، هاي ال attack damage مالتها 17، فتخيلوا الموضوع. واكيد هذا كله بدون تطوير، فيعني بالمقطع الجاي ممكن تشوفوني مطورهن وملفلهن. خلينا نطورهن على السريع هسه، خلينا نسحب التطويره منهن ونطورهن على السريع. لا بس نسيت ما جبت، هم زين عندي بالجنطه. شباب ال warden صار مكفخه شباب، عبالك ماكو warden، يعني شنو هذا striker؟ يلا عادي ما يخوف شباب، يعني احنا واصلين لمرحلة هسه ما نخاف، صار صاحبنا. معاه صديق البارح طالع وياه. واقف واقف، خلينا نشوفهم. ما هسه أدري. شباب هذا ال warden يمي طلع من جوا القاع. السلام عليكم عمو warden، ممكن نتعرف؟ ممكن ال number؟ ممكن المنبر؟ ممكن تموت؟ اخ قتلته بالغلط. يلا شباب، قتلنا ال warden بالغلط. يقول لك يلا تعال خلينا نفوت. القلب مال ال warden عندك؟ عندي، هيات توني حصلت. وقف وقف، respawn بعد واحد مسوي روحه زلمه، خله كتلة بعد دا يضربني بدون كل شيء ما ما يدمج. ما دا يدمج. كل شي ما صفر. يدمج. شوفوا شباب دروع ايش قد قويه، جاي تشوفون؟ ناخذ سيلفي ويا شباب. لا، لا. سيلفي ويا ال warden، احلى سيلفي ويا ال warden. واليوم vlog طالعين ويا ال warden، سويت ال warden شلب. يلا يا warden الحقني، يلا عمو warden تعال هفتح وراي. البوابة، تجي لو لا؟ يلا حجيب، راح اجيب لك warden. يلا عادي، هو صديقنا. warden لا تظل تضرب قدامنا ناس، يعني ناس جاي يباعون على المقطع. تعال تعال. يا شو موت موت، انت تعبان، انت سالفتك تعبانة. يلا شباب هاي بوابه ال warden، طبعا الواردنات يلا. جاي يطلعون نقتلهم عادي، يعني هذول صاروا جماعتنا. فيلا خلينا نطوب. السلام عليكم عم warden. يلا انا يا شباب حروح للعالم مال warden، فخلينا نشوف شكو. هلا. بس لحظه، خلي يروح ال effect مال ال warden. Diamond لا. هاي شنو هاي؟ اقول لك. جاي يطير. هاي هاي جاي يطير. شنو؟ ها؟ يعني شكرا لان عندي magma walker. اخ جالس، شلون اطلع؟ ما عندي بلوكات. ما عندك jetpack؟ اي هم صدق، شنو الدراما؟ يابا تعال، ما عندنا موارد، لو ما ذيك الحلقة جمعنا كم موارد. اقول لك صدق، هذا ال pickaxe ما سويت له test drive. يلا روح. يوعا، شوف. هلا هلا. كسر هلا. فيه اربعه. هلا. حتى مو في اثنين. لا لا لا، شنو هذا ال pickaxe؟ لما يدمج، شنو هذا؟ ال warden صغيروني، لقيت ابن ال warden، هذا ابن ال warden، تعال هجم علي. ها عمو، شو فوق تريد؟ فوق. هسه. جايك. هاك هاك، هذا هاك فلوس، يريد فلوس يمكن. ابن ال warden. دولة جهالة، لا خطية تقتلهم. هاك هاك فلوس، هاك فلوس. المهم امشي امشي، خلينا نتنمر عليهم. تعال، ما يدرون ابوهم كنا نتنمر عليه. شو يريد هسه؟ شو يريد؟ تعال وينك؟ اريد اشوفك شغله. باوع، طب بذن البلوكتين، فشغل ال jetpack وظل دايس W و space، okay؟ من هاي الجهه. ايه. ما زرفت ال map زرف. انا ولا اخوف. شنو هاي؟ bedrock؟ لا. لا لك. ترى أم المتعة. جوا جوا، تعال تعال. هاي حيه حيه مال warden. هاي مراسين. ضربتها علابيه بالغلط، ماتت. شنو؟ شنو؟ وينك؟ حية توقع خيوط. انا inventory مفول. مالتي. من هاي رسم من ال warden، تعال خل ارسم. لا، كل شيء ولا ال warden. لك صديقي. دايم عمود شرس. انا احتاج nether star، فشنو رايك نجيب لنا wither boss نتنمر عليه؟ نرسمنهن سوا، ها؟ اي، كلهن سوا، روح. اوقف اوقف، خلي راسين كل وحده. بعد بعد، شنو ذولا؟ قليل. اوقف، جيب ال soul sand. وينه؟ لا. هاي كافي كافي. قليل يا معود، نريد نشيك الدروع. ما عليك، هو ال warden ما يقدر. يلا يلا، هاك هاك، هذا واحد. انت رسم اثنين يمك، وانا رسم ثلاثة يمي. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. لا لا. ها؟ لا. لا، ابوي متضايع. لا. حفلة حفلة شباب، سوينا حفلة، let's go. لا، راحت، لا. let's go، حفلة مال wither boss. ذولي، اقول لك ذولي واحد. راح يموتون، راح يموتون، احنا جاي نضربهم، ماتوا. بعد دروع قد قوية، بعد دروع، شنو هاي؟ لك ايش ضربنا احنا؟ سوينا كل شيء. ماكو الدروع، الدروع كلش قوية. ايش قد nether star عندك؟ ولا وحده، كان inventory full. شنو ولا وحده؟ ترى بس بس وحده وقعت. شنو وين؟ شنو وين؟ يملي اختفن فجرا في هاي سوالفي. شوف هسه راح تشتغل اغنية حماسية بالمقطع. امشي لمنطقتك. شو اسوي فيها؟ نروح لل nether. باوع، هيك تسوي اول شيء. تمام. يا بلا، لا لا، ال PC اريدها. انا اقول لك هسه ما افتهمنا عالم ال warden، بس هيك. اقول لك هو شنو هو عالم ال warden؟ شو كل شيء انا ما افتهم. والله انا هم كل شيء ما افتهمت. لا تخرب الطبيعه. يلا يا شلون طبيعه؟ تدري اول مرة اروح لل nether بال server؟ كذاب، وغير مقطع احنا انا وياك يا مالك لاوات. اي صحيح، تذكرت. بعد ما ادري شو جاني achievement اول ما دخلت. ما اجاك؟ فوق quest. وين؟ يابا هذا شو يريد هذا هسه؟ ليش يخلينا نتنمر عليه؟ انتم شو تريدون؟ يلا منا، يلا يلا يلا. نبع علينا piglin سالي وقت. جيب هذا، جيبه. مع رجلي. ابلع ابلع، لا تظل تلغي يا اخي. والله والله حياة حلوة من انت قوي هالدرجة، يعني اي شيء ضربة واحدة. لا، فوقها لازمين توتم، يعني ماكو هيجي. اي، يعني خاف خاف تقلش وتموت، اكو توتم حبيبي. هسه عندك هذا، تاخذه تتنمر عليه، مثلا تقول له السلام عليكم، okay، ينطحن بسرعة. هذا soul sand. هذا. جمعت لك للعشيرة كلها. بابا هاي الحركة، حشوفك حركة، okay؟ باع الحركة، انت بس باوع من بعيد، لا تتعب نفسك. والله خلينا نشوف، يقولون انفجار مالته قوي. انت لا تتعب نفسك، امشي ما تتعب نفسك، ما اريدك تتعب. شنو؟ كل شيء ما يدمج. شنو هاي؟ في شو هذا؟ هذا؟ بيك ابوي، بس تعال. تعال، تعال. اريد اضربه، اريد اجرب أقول لك السير. شغلة. شنو هاي؟ nether star وينها؟ اقول لك ليش كل يوم قاعد nether star؟ يابا ليش ماكو nether star؟ تعال. خل اضربك علابيه. شوف، خل ارسم wither boss واشوف ليش ما ادري ايش اسمه. جاي تشوف الحياة ايش قد سهلة يمي شباب. بس نجرب test تجربه، نشوف ليش ما دا يموت، قصدي ليش ما دا يوقع لي. يلا بسرعه، دفضها فضها، ساعة تشحن. يلا بعد ضربه، بعد ضربتين، بعد صار بدمه. ما جاي يوقع شباب، ما اعرف ليش. اللي يعرف ليش ما دا يوقع لي nether star خلي يقول لي. لحظه، الغباء، عرفت. لا لا، يا الغباء، سيفي يحول XP شباب، جاي احول ال nether star XP. يا بس انت شو تسوي بيه؟ ما ادري صدق شو اسوي بيه. الصندوق بيروح. روح. اي، طلعت لي روح. هذا روح مو كافيه موجود بالكرادة بالوين. اقول لك انا هاي ما اعرف شنو طلعت لي، كتاب مال السحر من شنو، كلاوات. مبروك عليك، ربحت انا 200 الف دولار. اوه، لقيت قلعة. اقول لك هسه احنا جابنا لل nether، مو المقطع على مود القتال مال warden ما ادري شنو. ابلعت. okay شباب، رجعنا لل warden. ما كملت التنمر، اقصد ما راحت العالم مال warden زين، فخلي نروح لوين ال warden. okay شباب، حتى ما اخاف من ال fall damage، fall damage عندي لا شيء. okay شباب، هذا السيف مشكله، هذا بتطويره اسمها هاي اللي اسمها knowledge of age. شباب، هاي من جاي اقتل شي بيها ما جاي يرسبن. يعني مثلا هاي شنو؟ يعني وين شباب عالم ال warden؟ هل بي شيء وانا ما ادري؟ لان حرفيا شفناه فارغ، يعني ما بي بس اشياء بسيطه، فاريد استكشفه كله. هاي البلوكه اعتقد جديده، فخلينا ناخذها. okay، لحد الان ماكو شيء بصراحه، بس مجرد عالم حتى شكله غريب. شباب، شو لاكو واحد يرسبن، لاكو شغله، لاكو mob، لاكو وحش نضحك عليه، شنو الموضوع؟ okay، اكو بالخريطة شوفوا اكو شيء احمر، خلي اروح له، خلينا نروح نشوف شنو هذا الاحمر. باعوا كمية ال warden، هل هذا warden حقيقي ام هذا ال warden الصغير؟ ما اعرف شباب، بس اشوف سموا له فوق لو جوا. هذول السلام عليكم، شلونهم الشباب؟ خلينا نقتلكم بال pickaxe عادي، خلينا نشوف شو توقعون. ما يوقعون شيء. هذا شنو هذا؟ هذا warden صغير. شباب، شنو رايكم بدروعي؟ يعني حرفيا قمت ما اخاف من اي شيء، يعني لدرجة انه يعني حتى ما اعتقد او ما مستحيل اموت اصلا. فتتخيلوا اكو دروع اقوى من هذني اللي هن بعدهن بمستوى، بس ذي كنا حرفيا مستحيل تصنعهن، لان يراد لك هواي اشياء كلش. هذا شنو هذا الوحش؟ خلينا نشوفه جاي يموت. what؟ مات. Diamond مو؟ اي والله diamond، خلينا ناخذه بال silk touch، شكله حلو هذا. okay شباب، اعتقد راح اطلع من هذا العالم، لان حرفيا مثل ما تشوفون ما بي شيء وفارغ، ويعني ما يسوى انه واحد يزوره بعد بصراحه، لان فارغ، يعني ما بي شيء. اذا بي شيء قولوا لي شباب، لان ما دا القى اي شيء، بس القى موبات تافهة يعني حرفيا. ف yep، okay، فيلا خلي نرجع للعالم الطبيعي. طبعا هاي الحركة كلش كلش عجبتني، انه شنو؟ نكبر هذا، نصعدها البقرة، وراها نغطي مثل ما تشوفون، وتصير عندنا بقرة حقيقية شباب، حتى ماكو منصة جواها. طبعا تقدر تكبرها وتصغرها. ف yep، خلينا نخلي لنا شباب هذن الاشياء التروفيات اللي جبناهن. ومثل ما تشوفون شباب، wither boss طاير، حتى trophy ماكو وماكو اي شيء يعني. فهاي الحركة عجبتني كلش، فخلي نخلي لنا هنا بعد واحد مثلها. شوفوا شباب، هاي على السريع، خلين بعدين ال ghost راح استخدمه بنص البحيرة هاي. okay شباب، هنا أنا خليت ghost سمينه. ف yep، جاي اجمع XP بامان الله، وفجأة بدون اي سبب ها هاي جاي يصير. لحظة لحظة، اللي يقول شلون وشنو السبب وشلون مات حسين وهو اللي ضاربك، روح شوف اخر مقطع نشرته بالقناة، وراح تشوف الدروع اللي سويتها، وراح تشوف وياها اكو قلادة. واعتقد حسب فلسفتي الخاصة والوحيدة اللي طلعت وياي، كل ما يصير ال XP عندي اعلى كل ما اصير اقوى. ما اعرف هذا الكلام صح او غلط، بس هذا اعتقادي، فاذا عندك اي شيء يختلف اكتبه بالتعليقات. الو. صدق تحكي؟ شنو؟ شالي انا انت ضربتني متت. شو مسوي بروحك؟ ليش هيك؟ شنو؟ شلون مت؟ ما ادري، انت ضربتني متت، انا شو مسوي؟ واقف شنو؟ شلون متت انت؟ ولا ادري انت شو مسوي بروحك؟ يابا شنو ضربتك ومتت؟ كان دمك full؟ ايه. والله ضربني، ما مسوي شيء يعني بي. السلام عليكم. يلا يا شباب. وعليكم السلام. ماشي، الكرتون لابسه لابسه لو بلابسه؟ انا لابسه اي، بس شو الشاشة شو شوية صارت مغوشه، شو الموضوع؟ خله وياك، خله وياك. شوف يعني تعال. وين تعال لابسه؟ وياك، تعال وياك. شوف يعني احنا سوينا مفاعل، بس بعدين كسرنا بطل مال تعرف شنو؟ ما شنو؟ خل اشوفك، كسرنا هذا البطل يا تانكي. انت لابسها عدل، انت مو قلت لابسها عدل؟ شو مو لابسها عدل يا معود، اخ. لا. لا. خاف لابسها بالدرع الثانية. اي، بالدرع الثانيه. لا، بس بالاساسي. بالاساسيه. راح اموت، راح اموت. يا ولد مو تقتلوني رجاء. بعدني جاي اتدمج. لا. خلاص. لازم تموت تموت. لا يا ولد. عندك level هواي. level ي 1002. تعال شوي لقط البحر شوي، يعني هنا ناس ايه. شوية دمروا. هو شنو هاي؟ شنو هاي؟ ليش السمك ميت؟ شنو؟ مو هسه مو منخطيه. لا، يلا يا ولد، انا افتح محل سمك، من يشتري سمك متسمم؟ إيه، خل اسولف لك السالفه. هذا البطل اللي تشوفه شوية يعني هذا باشعاعاتنا وهي فاين كسرتي واشعاعاته طشرت. و انفجر العالم، مو؟ لا، مو انفجر يعني. لا، سمم. تخاف، لا مو انفجر، لا، بس مؤقت اشعاعات يعني، يعني بعد مؤقت 9 يعني. ساعات تروح يعني، عرفت؟ ها، يعني 9 ساعات، 9 ساعات باللعبه، بالحقيقه؟ لا، بالحقيقه. اه، حلو يعني. باكر يعني راح تلقى هنا مفاعل مبني وتلقى كل شيء وضع تحت السيطره. اذا تحب تجي هنا تقرب، يعني هنا الحادثة صارت. اي، نتقرب ونشوف. اذا تحب شوي نزعد روحك، يعني اشتم هوا. لحظة بس، خلينا ندب السمك، صار عندي هواي سمك، وهذا هم ناخذوه iron ولحم مال حسين اذا تريدون جوعانين، وشوية لحم زومبي. هذا وين ينتهي التلوث؟ إيه، هنا انت. حد ما تموت. وين؟ انا يمي هنا تلوث اكو. لا، أنت لا، مو هاي تلوث. ترى يبقى. هاي انت شوي انعديت بال ها، انعديت، ايه. اي نعم. okay، انا حموت، يلا شباب، bye bye. لا لا، يلا دقتني، لا لا لا، شباب، level ي راح يا اخي. هسه الحياة حلوة، واحد يقدر يشوف. انت ضايج من صديقك؟ اي، ضايج. تحب تتخلص من عنده؟ اي نعم. اخذ له مخلفات القنبلة النووية وشمرها بيته. يلا. كل هذا بسعر 10 حبات diamond. يلا. Oh my God. الله يديمك يا رخص. التخريب رخيص، بس يعني تعرف انت. وهسه شباب نخليكم ويا فقرة شلون سويت المخزن الاسطوري اللي عندي، بحيث بدقمة واحدة اخلي الموارد اللي اريدها، وبدقمة واحدة اخذ كل الموارد اللي اريدها. مثل ما تعرفون انا افتهم بهاي المودات، فما يحتاج اجيب احد وما يحتاج احد يسوي لي اياه. ال pipe هذا يجيب مويه. صحيح. okay، يسحب مويه كذا على طول. صحيح. هون خلينا نخلص الطاقة اللي فيه. ايه، هاي شنو؟ هاي نافورة؟ لا يا حبيبي، ندي خلص. شوف هاي الحركة، سموه يرجعني. مرة. اه، شوف الجمال، design design، اهم شيء التركيز على ال design، شوف. ايه بالضبط. هاي هنا هم بعد تعرف فنية، ما شاء الله تبارك. احط لك هنا cobblestone. هذا فن فن. لا، cobblestone يا فضيحة. فن، okay. ايه، هاي. oh no، كرينجو. شو صار وجه مال اوميجا. okay، yep، فعليا. حاليا عندنا الهيدروجين، تمام؟ مهم. حاليا هذه عندنا اللي هو من اشرح لي. الورق. اشرح لي حتى اعرف. لا، هذا ال top. طيب، حاليا احنا بناخذ الهيدروجين من هذه الاله عن طريق المويه، بنطلع هيدروجين. والهيدروجين بنحطه هنا، ومن هنا بنحط ال biofuel، ال biofuel اللي هو العفن حق الاكل، بنحطه هنا، بعد ما هنا بيطلع الثيل، ومن هنا بيروح لهنا، ومن هنا يطلع طاقه، فهمت؟ اها، وبالاخير تطلع طاقة. وال crusher يعني المحطم؟ لا، ال crusher هذا هو اللي يعفن الاكل. اه، زين، هو ليش يريدون اكل معفن؟ آه والله، راح اسالهم عاد، دخلني انا. زين، والمي يغسل الكلى؟ اقصد يعني اي. يغسل الأكل؟ هاي يغسل الطاقه. المي يغسل الطاقة، زين، المي مو موصل للكهرباء؟ ما هو المويه نحتاجها عشان نستخرج الهيدروجين، اذا ما تدري، المويه مكونة من اكسجين وهيدروجين. دخلنا في قصة كيمياء، الله يسعدك. زين، هسه الاكسجين وينه؟ الاكسجين ما في الاله هذه، بس احنا ما نحتاجه، فهمت؟ لا، ليش؟ انا اتنفس نحتاج اكسجين. الهيدروجين. خليه استفاد منه. لا يا حبيبي، ام باي جاي اوي output 1، يعني المفروض هذه صار فيها هيدروجين، وين الهيدروجين؟ خل اصيد سمك بين ما تكمل. input، okay، now حاليا الهيدروجين صار هنا، ومن الهيدروجين نبغى نحوله في ال tube اللي ورا. صدت سمك. بس يبغى لنا ال biofuel، تمام؟ ال biofuel معاك اي شيء ممكن يتحطم؟ اي خياس اكل، اي اكل، اي اكل، اكل اكل، ما معك اكل؟ آه، عندي سمك. هات. صدتهن هزه. ما ادري اذا كان يصير للسمك ولا لا، بس لا، ما عندي يصير. هاي، ما اعرف شنو هاي. لا، نحتاج اكل اكل. هو هذا اكل. لا، اكل ماينكرافت. عندي ورد. اكل، بروح اجيب اكل واجيك ثاني. اوقف اوقف، عندي. seed معك؟ عندي لحم مثلاً، زومبي أو يفيد؟ كوكيز أو لا لحم ما ادري، جرب حطه في ال crusher. ما يصير. يصير. خشب يصير؟ لا، احنا نبغى اكل اكل. جزر، ايه صار. okay، اقول لك كرتونه، جرب افتح هذا. اها، nice. اقوى لاعب ماينكرافت ينصحكم تشوفون هذا المقطع اللي على اليمين، وثاني اقوى لاعب ماينكرافت ينصحكم تشوفون المقطع اللي على اليسار، تشتركون بقناة كارتونة الاسطورة ملك الكراتين وبس.